السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي العالمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، لا عدوان إلا على الظالمين. أنا جيت اليوم بصفتي مرأة مسلمة أولا، وبصفتي مواطنة مغربية، يعني اللي من حقي أنا نتمتع بحقوق المواطنة، ومن حقي حتى أنا باش تكون عندي حرية شخصية، ومن حقي حتى أنا نلبس كيف بغيت ونعيش كيف بغيت في هاد البلاد. انا كنوجه رسالة لهاد الناس اللي باغين يتحيد النقاب، ولا يعني بكلمه احسن من هادي، وهو اللباس الشرعي. هاد اللبس اللي انا لابساه فرض عليا اللي خلقني وخلقك، فرض عليا اللي كتاكل من رزقه وتيشفيك مني كتمرض. هاد اللباس هذا اللي مستحيل وحده لبساته انها تخلى عليه. ما قدكمش العرا اللي في الزناقي، ما قدكمش العرا اللي حدا المدارس والثانويات. هادشي اللي دايرينو علينا حنا، سيروا ديروا على صحابات البيران، ديروا على صحابات الجينات مشرقين من اللور ومن القدام، ديروا على اللي كيولدوهم كيلوحوهم لكم في طارو الزبل، ديروهم على هادو. سيروا حاربوا هاد الفساد، اما حنا ماشي فساد. ما بغيتوش المراة تكون مراة مؤمنة، ما بغيتوش المراة تكون عفيفة، ما بغيتوش الحشمة والحياء. مصلحتكم نتوما الاولين. استكثرتوا علينا العفة، استكثرتوا علينا اننا نكونوا مستورات، استكثرتوا علينا اننا نطيعوا الله عز وجل. اللي بغى يعري يمشي يعري مرته، يمشي يعري بنته. حنايا فوتونا عليكم. واحد النقطة أخرى، واخا تعياو ما ديروا، واخا تعياو ما ديروا، والله لن ننزعه، والله لن ننزعه. شي تحيدوا راسي على جنازتي لا حيدته، شي الا بغيتو تحيدوه حيدوا معاه الجلد ديالي، الا بغيتو تحيدوه ليا تيريو فيا، شي تيريو فيا حيدوه. اما ما حدي بقى كنطلع النفس لا حيدته، واخا تعياو ما ديروا، لحقاش حنا معنا الله، حنا معنا الله ومعنا الحق، والنصر من عند الله عز وجل، ما كنتسناوش من عند شي حد اخر. حنا عندنا عقيدة وعندنا قوة ايمان، ماشي تابعين القوانين خاوية ديالكم وديال غيركم. بقى لكم غير السترة، بقات لكم غير الحشمة، بقى لكم غير النقاب. سيروا شوفوا الفساد اللي كاين، شوفوا هاد الشوهات اللي ولا كنشوفوا في الشوارع. واحد ولا يحشم يخرج مع مراته وولادو وعائلته امو وباه. سيروا حيدوا القهاوي تاع الشيشة وحيدوا البيران، سيروا حاربوا الفساد في بلاصتو، سيروا شوفوا فضيحة التعليم، وشوفوا البنات كي كيدخلوا للثانويات، وشوفوا اش كيطرا في الثانويات، وشوفوا البنات اللي ولاو كيتحشوا وكيتسكروا وسط الثانويات، شوفوا صحابات البيران. بنا لكم غير حنا، اش دينا لكم؟ فاش اديناكم؟ فاش وصلناكم؟ ما باغيين منكم والو اصلا، ما باغينش دنيتكم، ما باغينش دنيا الخنز. حنا اصلا ما باغينش دنيا الخنز، ما طامعينش في دنيتكم. ربحوا فيها، توسخوا فيها التومه، فسدوا فيها التومه. حنا بغينا نعيشوا غير بديننا وعقيدتنا وايماننا، هادشي اللي بغينا. وانا من حقي نلبس هاد اللبس، ياك بلد الحريات، ياك بلد الحريات هذا، ياك كل واحد لاقي حريته كيف ما باغيها. رسالتي الاخرى، رسالتي الثانية الاخواتي، اخواتي، الاخواتي، اخواتي، انا كنتمنى وكندعي الله عز وجل انه يرزقنا الثبات. انما النصر الا من عند الله. الثبات الثبات اخواتي، الثبات الثبات، ولا عدوان الا على الظالمين، وما النصر الا من عند الله. الثبات اخيتي، ما تفرطيش في نقابك، ما تفرطيش في حجابك، ما تفرطيش في لباسك الشرعي، ما تفرطيش فيه، حيت هو اللي غادي ينفعك غدا يوم القيامة. خليهم ينبحوا كيف ما بغاو، وانا اول وحدة نتحدى الجميع.